اول حاجه ننزل ايه بمعلقتين زيت. ننزل دلوقتي ايه باللحمه زي ما احنا شايفين كده، ونقلبها ايه لغايه ما تغير بس اللون بتاعها. ودلوقتي هننزل ايه بمعلقه فلفل اسمر كده على اللحمه وهي بتغير لونها معانا. دلوقتي زي ما احنا شايفين كده اللحمه غيرت لونها اهي، نقوم نازل ايه ننزل بالبصل زي ما احنا شايفين كده. نزلنا بالبصل ننزل ايه بمعلقه ملح كده لغايه ما البصله اهي تدبل معانا. ودلوقتي هننزل ايه بمعلقه ايه ثوم مفروم كده، وننزل معاه كمان ايه ورقتين اللوري تدي ايه ريحه للايه اللحمه اللي احنا بنعمل. دلوقتي هننزل ايه بالبهارات بتاعنا. نحط معلقه قرفه زي ما احنا شايفين كده، واللي انتوا عايزين تحطوه يعني بهارات الحاجه ايه اختياري يعني. ونملح برده اللحمه بتاعنا ملح، نحط كمان ايه معلقه فلفل، ونقلب كل حاجتنا مع بعضها. ودي حاجه بسيطه من جوز الطيب بتدي ريحه حلوه للحمه. بنحط معاها ايه شويه سكر ايه صغيرين كده مع اللحمه زي ما انتم شايفين كده، حبه صغيره بس بتدي طعم جميل. دلوقتي هننزل ايه بمعلقه صلصه كده، معلقه صلصه اللي انتم شايفين كده اهي بتدي لون حلو للحمه اهي معلقه. ونقلب برده مع شويه القلب. دلوقتي ننزل ايه بقرن فلفل كده احنا مقطعينه قطع صغيره كده، اللي عايز يحط سبايسي يحط، دي بمزاج يعني. دلوقتي نقلب اللحمه حتى طالعه جميله خالص اهي، انتوا شايفين اللون بتاعها زي ما انتوا شايفين كده. اللحمه بتاعتنا شكلها جميل قدامنا اهي واستوت دلوقتي. طبعا ما تستحملش لانها لحمه مفرومه يعني زي ما انتوا شايفين، ولا في ميه ولا اي حاجه، جميله خالص قدامنا. ودلوقتي جبنا ايه البايركس او اي صينيه عندنا، ونحط فيها معلقه سمنه وندهنها ايه حلوه في الجوانب وكلها كده ان شاء الله زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي احنا ايه مسيحين سمنه على زيت على زبده اللي يعجبكم يعني، اللي عايزين تعملوا باي حاجه دهنيه تعملوا. ونجيب ايه شويه بودر صغيرين كده، نص معلقه بودر، ونجي حاطينها عليه ونقلبها كده ايه دي تخلي بقى ان شاء الله جميل وحلو. دلوقتي ايه زي ما احنا شايفين عندنا الشوربه مغليه اهي. نجيب الرق بقى نبل ايه الرق زي ما احنا هنشوف دلوقتي كده ان شاء الله. نجيب كده نبل كده اهو، ويا ريت اول رقه نبلها من جهه واحده بس، والجهه الناشفه نحطها ايه على السمنه اللي احنا حاطينها عشان بس ما يبقاش يلزق زي ما انتم شايفين كده اهو. ماشي، ناخد رقه برضو ايه غيرها. حطينا رقتين. دلوقتي احنا السمنه اللي عاملينها نقوم جايبين كده وحاطين ايه ندهن الرقه كده بالسمنه اللي احنا ايه مسيحينها دي. طبعا ايه يعني انتوا عايزين تكتروا السمنه تكتروا، دي حاجه براحتكم بقى يعني زي ما احنا شايفين كده. وبعد كده نجيب برده رقاق تانية نعملها ايه بعد ما عملنا 5 طبقات من الرقاق، ما بين كل طبقه وطبقه إيه بسمنه، نقوم جايين ايه نازلين ايه باللحمه اللي احنا عصجناها زي ما احنا شايفين كده. زي ما انتم شايفين كده اللحمه ايه بنوزعها يعني على الرقاق. نبدا نعمل برده طبقات رقاق فوق منها برده 5 طبقات تانيين فوق من ايه من اللحمه. دلوقتي هنبدا ايه نحط رقاق زي ما احنا قلنا فوق اللحمه، نحط رقاق كده ونعمل عليه برده ايه بالسمنه على السريع كده. دلوقتي بعد ما عملنا ايه 5 طبقات فوق وبعدين اللحمه بعدين نعمل 5 طبقات تانيين، نجيب ايه كوبايه لبن نقوم جايين ساقيين بيها ايه الرقاق كده، وجربوها كده ان شاء الله مش هتندموا. ماشي.
ونحط على وشهم بقى ايه شويه سمنه وندخلها الفرن ان شاء الله كده. لو في قشطه تحطوا قشطه برضه، قشطه جميله لما تحطوا قشطه برضه. وكده بقى ان شاء الله ندخلها الفرن وراكم بعد ما تطلع من الفرن ان شاء الله. زي ما انتم شايفين كده دي صينيه الرقاق بعد ما طلعناها من الفرن قدامكم اهي، شكلها جميل خالص وحلوه خالص والذهبي لونها ذهبي خالص وجميله. ما تطلعوا لكم قطعه كده تشوفوها. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين كده طلعت لكم القطعه، شايفين شكلها عامل ازاي من فوق وشايفين من تحت عاملين عامله ازاي من تحت. زي ما انتم شايفين كده شوفوا اللحمه فيها وجميله خالص. لو عايزينها تبقى طريه ممكن تغطوها باي غطا لما تطلعوها من الفرن. عايزينها تكون كريسبي كده سيبوها زي ما هي. ان شاء الله تعجبكم الطريقه بتاعتنا. لو عجبتكم طريقتنا اعملوا لايك على الفيديو واشتراك في القناه عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.